مرحبا. مرحبا. شلونك؟ بس علي لي صوتك. الحمد لله. اقول لك راح اسالك سؤال، ذني شنو ميتات؟ اي ماتن يعني خطية الدنيا ذني حارة. شنو؟ ها مو بوجهي خطيه ذني، ليش ما تخلي لي المي؟ هو خليت لنا الماي بس هو الجو حار. يعني هسه يموتن. تموت ذني، يعني شايل ذنبن كلهن. ليش انه ماتن؟ غير انت ما منطين مي موتن عطش. شو اسوي لي؟ زين بيش تبيع الوحدة؟ على الكيلو غير؟ ب10. اي لا مفرد يعني ابيع السمكة ب10. ب10. زين انت بس سمك تبيع؟ بس سمكة. ايش قد تحصل؟ كم سمكة تبيع يوميا؟ مو سوا، مرات 10 سمكات، مرات 5 سمكات، مرات إي. 20 ويا السوق. الحمد لله. زين عندك شغل ثاني لو بس هذا؟ لا لا ما عندي. بس هذا. زين تعرف تغني؟ نعم. صدق؟ صوتك حلو؟ ما اعرف يعني انتم احنا نقرر، احنا نقرر، احنا راح نقيم صوته. شنو اسمك؟ ايوب. ايوب، احنا راح نقرر صوته. okay؟ زين اسالك اول شيء، ايش قد بجيبك؟ 10. 10,000. خليها ال10، اليوم راح نلعب كلها على الماكو. زين ايوب سمعنا صوتك. قل خل الطين خلي الله اسمع. على راسي. ايه. واسب واشتل الزمان، لا بقى الاصحاب عندي ولا بقى عندي وطن. الله. اي. من الغربة نامت جوا سقفي واني وحدي بهمه وين دموع يعقوب على يوسف مثل دمعي ما بتن، حايرة وبين الذئاب وحيل وحيل بي يعضعضن المسعدات ببيتنا من ون عيون ما غفن. الله. ما الحظ وما البختي وما ادري من يا قسمه جتني، اخلي الطين الله على راسي واسب واشتل الزمان، لا بقالي لا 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 بقى الاصحاب عندي ولا بقى عندي وطن. الله الله الله. ايه خل صفقوا له صفقة ثانية. حلو حلو ايوب. هسه ها عرفت، هسه بعد ما يحتاج نقول لك قيموا صوتك، شفتم شلون قاموا يصيحون ويشجعوك؟ زين ايوب، بعد سمعنا شيء ثاني لانه صوتك حلو؟ عادي. يلا. بالله مخطوبه وغصب يا فلان. ايه. آف مخطوبة وغصب يا فلان، خطبون ورضيت انا، يذبحون من نصيحة لا واصير لك خبر كان. يذبحون وتظل انت وحيد بهاي دنيانا، لبست الخاتم بايدي ويا ايدي حيل حزنان. الله الهم الي يا فلان ولا كان موش العروسانه، واقول له شايف منك جاي، واقول له روح لفلان، قل له تريدك فلان. واذا ما حب يجي وياي، واذا ما حب يجي وياي انطيه الرسالة وقل له حزنانه، الخميس الجاي زفتها وتريد تشوفك فلان، تريد تبوسك فلان. ان زفيتوا الف على الخير بقيت بحيرتي انا، وصحيح اللي خذاها اليوم صديق وخان بيان. يلا. الله صفقوا له صفقة قوية. okay عاشت ايدك ايوب، صوتك كلش حلو، يسلم صوتك الحلو. ايوب هذه فلوسك حبيبي بدون سؤال. ايش راح تسوين ايوب؟ ايش راح تسوين؟ شغله ما تنحج. شغله شنو؟ راح اعطيه لذاك. ليش؟ ليش؟ لان احنا ماكو فرق بيناتنا اصدقاء. صدق؟ وينه صاحبك؟ وينه؟ صيحوا لنا يا صاحبي. صدق راح تعال تعال سيف. تعال. يعني بيناتنا نتقاسم بيناتنا وسيف وحميد. راح تتقاسم انت وسيف؟ شكرا جزيلا لك ايوب، مع السلامة. مع السلامة ايوب. الى هنا وصلنا لختام حلقة. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والتعليق، ولكي يصلك كل جديد اشترك الآن.